هلا، شلونكم؟ رمضان كريم، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة. اليوم حبيت انزل لكم وصفة القوزي. التتبيلة زيت زيتون وبابريكا وملح، اتبل بيها اللحم مثل ما راح تشوفون. تحبون تتبلوه قبل ساعة، قبل ساعتين، براحتكم. وراح اخليه بورق زبدة وسيليفون واغطيه كل زين وادخل الفرن كهرباء على درجة الحرارة 180 لمدة ساعتين ونص. اكيد لمة رمضان ما تحلى الا ويا تمن مشكور، ارز بسمتي حبة طويلة. وراح نحضر الحشوة. انتو الحشوة مخيرين بيها، يعني مو الا مثل ما اني سويت. هنا الشعرية حمستها وخليت عليها ملح وخاشوقة شكر، وراح اخلي اللوز وبزاليا وشوية جزر وزرق مو كشمش. هنا التمن سويته بطريقة البزل، تشوفون ما شاء الله تمن نثري وابد ما عجن عندي، حباية اختها. هنا بعد ما خليت التمن راح اضيف عليها الحشوة وراح اخلي عليها فخذ اللحم. مثل ما راح تلاحظون مبين وواضح انه اللحم كلش ذايب ومستوي. واذا تحبون انه يطلع وياكم مثل ما تشوفون بهذا الشكل، الصينية اللي تخلوها بالفرن خلوا عليها مي وضيفوا السيليفون اللي بيه اللحم، مدة ساعتين ونص يطلع اللحم كلش دايب. علينا وعليكم بألف عافية.